مشكلة بيواجهها كل مربيين القطط والكلاب والحيوانات الأليفة في اليومين دولت، وهي مشكلة الحر. طيب بنعمل ايه مع مشكلة الحر ديت؟ أولا إن احنا بنوفر لهم أماكن فيها ظل، والأماكن دي يفضل إنها تكون مكيفة أو بنحط فيها مراوح. وطبعا بنقلل الأنشطة بتاعة القطة أو الحيوان الأليف، عشان كل ما بيعمل أنشطة أكتر كل ما الحرارة بتاعته بتزيد، وطبعا الجو حر فبتعمل له مشاكل. بالنسبة للأكل فاحنا بنقلل كمية الأكل وبنقلل الأكل الدسم وبنزود في السوائل عشان نعوض فقد السوائل. والمكان اللي بيعيش فيه الحيوان الأليف يكون محطوط في مكان في ظل وما يتعرضش لأشعة الشمس مباشرة. معكم دكتور كائن حي. لمعلومات أكتر عن الحيوانات اعمل لي متابعة.